عجبتني العملية تاع الانف، faut dire la vérité، تعرفوني انا صريحه، تاع كارولين. كارولين خدموا لها نيفها fort. هاي ريبيكا كي تكثر الماكياج تبان الخياطة هدا اللي في النيف تاعها، تبان الخياطة تاعو. بصح كي شفتها قدامي poupée. بصح كارولين على حسب واش شفتها avant après خدموا لها عملية تاع نيفها هايلة. هذه هي. sinon الاخرين روفيا on dirait ما دارتش، زادت زعقت. الاخرين ما على باليش الا داروا خباه، والله اعلم. بصح اختينا النيف، عملية تاع الانف نخافها، عملية تاع الانف نخافها اختي. نخاف ما تخرجش، ماشي نخافها autant que نخاف ندخل لل bloc ولا نخاف ما تنجحليش. فيفي انا حبيت ندير filler انا لينا تاع بوغاغا وخفت ما يديروه الشباب. يا اختي ال filler تاع ال filler الا ما داروهولكش فيه possibilité تعاودي تنحيه، يديروا des injections وتعاودي تنحيه.